احنا بدينا نتكلم باسم الاخوة، باسم يافا، باسم قبيلة. لا اشتي حراك ولا اشتي اسم قاعدة ولا اشتي اسم سياسة. صليت على النبي، اسم يافا نحافظ على الدم وعلى التراث وعلى يعني حدود يافا. صليت على النبي. بالنسبة لكلامك انت، بالنسبة للرجال، صل على النبي. كلامك قليلة راح نضحك. كل الضعوف اللي تفتش ورانا تبطوني ما تلقون فينا ولا عيب، ياللي تعذبنا وتبعد خفانا وجع سبتك وتلقى العذاريب، وان كان تنشد عقبها ويش بلانا عندنا بلانا الطيب ونموت بالطيب، وان كان تنشد عقبه وش بلانا حنا بلانا الطيب ونموت بالطيب. الطيب خير من الردى في هوانا، واللي هوى له شي في ما هوى يشيب. نبتل شواربنا ونكرم لحانا، ان كان في حق ولا مواجيب. تحمي عوايدنا وسترك صرانا، نفزع اليمن لعوتي بلذيب، ونلبي المحتاج لمن صار.